راشد المرجعية العليا ابو قبس هو عندنا حي بالدنيا، ودناشد الله ومحمد وعلي و12 امام المعصومين خلصنا من هالكتل السياسية والبرلمان يداوم 8 ساعات بالشهر وياخذ 40 مليون ومن عدل يبوقوهن، وهذا الحشد الشعبي نايم على التراب وعائلته ميتة من الجوع. نتمنى سخط الله يسخط عليهم ويخلصنا. هم جوا علينا لو هذا حظنا الطايح حظه جابوا علينا، منين التموا؟ منين جو من حظك يا نصيب؟ رواتب البرلمان كل يوم نعطيه 200 الف كل جلسه. شو تسوي لهم التوثيه؟ احنا نناشد المرجعية اللي ضدنا جهاد الكفائي ضد داعش، نريد جهاد الكلاليب والتوازي على البرلمان والكتل السياسيه، ده نخلص منهم. بقبة الله يخلصنا. يحبسوك حجي. خلي يحبسوني، شو يسوي لي يا موت؟ احنا وياك، احنا وياك، ما عليك، احنا وياك حجي، سوي. وين تلقيني الاخذوني؟ يابا انا موت نفسي بيدي، ما اخاف انا من الموت، انا احفر قبره بيدي، ما اخاف انا. الحجي ناطر 30 شهيد. يا 30 60 عمي، ما ظل عندي كل شيء، أنا لا اخ ولا ترى اخواني راحوا. منو مثلك ذولا؟ ترى قلت لي شو يقول؟ يقول باع الطبق وما غطى بالشمسيه، ترى كل شيء ما.